عمر البادي فوق كل البرامج فوق بيتحدث عن البادية وسعاية النوق، عن الكتل المحلق من زمان بالشوق، عن النم المكرب بمتانة وذوق. مشاهد مرأة البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضرة أخوان عزيزين وغوالي، أخونا الشاعر الشاب عبد الغني ود البرير والأستاذ عبد الله ود إدريس. حبابكم في أمراء البادية وسعيدين بكم أيما سعادة. وحبابك ود البرير. نسل اللي عندهم نحرب قماقم ترك أخوي التوب وملفحة الرجال ما فركة الحيل اللي الواجبة لا بيتوصل بدور شركة تمساحا بحجر القيفة ما بعم بركة. يا سلام. تلبن ما قنت من شيلته ظهر السوجته بعد العوجة الغير وبهم العوجته. يا سلام يا أخي. ما النوع اللي بيطرق بابه تفتح زوجته تمساحا كبله الخجة بالزول موجته. يا سلام يا أخي. حدار الفي الجنوب ضرع الهويد مش هذا نسل السطر والتاريخ سجله شهادة. يا سلام. فراسته فيه ما محتاجة حلف شهادة دقر اللدغ ما بدل بسم شهادة. يا سلام. كغيس النتر كفل في المكارم فارط سخيا حبل في رقاب البخل متفارط ما كتمت رجف قبل المهر والفارط بكفهم بكفة الللف ولسه فارط. ابشر عينا. ساحة الفزع قدم للبعيد شطاه في الحرم لطاما برمي يتبطاه. اي اجواز ذاته رغم الجودة يتخطاه ما بعاين لشيء يرجع له كان اعطاه. حفيد البيع عروض رجاله ما بيتلعبوا اب كتفا بشيل حمل الرفيق بقلعبه. اي كفك رزع ما محتاج له شيء في لعبه وين ما تمده الصاق عم هويت تشلعبه. يا سلام. عجب النظم سالط من خطر ما ببالي، عجب الراي طايعنه وشريف وحلالي. ما برد العوج من تبم وطبالي غضبه ولجة النيل البهدم العالي. فرس دورت حربه وسيوف ومناجل رضاي حضرة الفي فارغة ما بيتناجل ضراعك لبعه بعلم موتة الزول عاجل برا يساويه دبل الساوي 20 راجل. يا سلام. الكر اللي بيشدى بيه معروف دوده. اي والخوف اللي بيفرز ناسه ما معدودة. أي. كريما بكرم الضيف انعدم موجودة ما هم للفقر هم الفقر من جوده. يا سلام. مال الدنيا يا في واجبتك قرضان عندك انت اوساخ بيه ما مرضان ما ذكروك يوم في محل صلح حرضان طيب وزول خلوق نشمي وسخي وعرضان. اي والله. اكانت نوم رد اسد كدي ويتفهد. اي ما بيتقابل بضربا جبين ومنهد. اي كف المال يمس محروم يذكر تبهد عدوه صاده كانت نغمة شعب يتشهد. لا اله الا الله. فراستك يا الكفوفك ضربه سمحيه قاسوها المعاك خاضوا الكماج في الدية تشبع ضيفك ان جاك يا ذكرتك حيني ونجد مقول ابو صاج مدفر ابو شيه. يا سلام. شوام تيلاص على الهاج في البكار ويتهدر. اي شوامة اخويا سندالة الوقع ويتحدر. اي لزام شيله ما النوع البجوط وتقدر وتعزه ومكرب وتفراش. ابشر ومغدر. ابشر عينا. غنوع بفكره سمح الظاهرة ميتواس خاله ونعم الدنيا عارفها زجالة جت ما خاله. اي شيته اللي عنده ما شان ينشكر بس خاله ورث الجد ووالده عم قرايبه وخاله. يا سلام. وين ما يمشي قول الرقص هيله بعود وما بيحتاج رسن للعاصي شا ما يقود به. اي شدة ما كريم توب الكرامة بخود بحقه بجود به والما حقه ذاته بجود به. يا سلام. غفار زلي محفظ سري بير تخزيني درجة نفسي من شين القصد يا زيني. اي اخوي الديمة في النايبات بجم حازيني بأمن عرض نفسي عليه ما بتخزيني. الله. سبحان الله الجود في داره يتوافر له يا ما أكرم الضيف لما يتزافر له كرم هداه له المولى ما عافر له العز جاه من ولده ما سافر له. تاب يا جودك يا طيل مروق صواقع وكشمي بجود حرفي في شكرك بنطق وخشمي قاصد عزة في خده منقوش رسمي أبو بكر يونس أخوي والدرقيق النشمي أبو بكر يونس أخوي والدرقيق النشمي. الله يديك العافية يا أخي. الله يا ود البرير سويت البدع خلاص. يستاهل. اتمنيت اكون غناي ونظمي بجيد وشكر اخوي بقول ان شاء الله ربي يزيده. اي. ما بتنبى بيه الفارغة وكلامي بعيد، واليوم البلم شمل الرفاقه بريدة. ايوه والله. ود ادريس حبابك وهلا بيك في امراء البادية، ود البرير ما خلى قال فوق الاخوان، ونحن ود ادريس نديه براحة لانه محل ما يقبل بيعجبنا وبيعجب المشاهد. بالحيل. يديك العافية. تحية ليك اخونا محمد طيب بابكر، تحية لاخونا عبد الغني ود البرير، والتحيه للمشاهد الكريم والشباب الخلف الكاميرات، والتحيه لأمراء البادية وفي وسط البادية. يا سلام. احنا الان في هذه المساحة والوادي الاخضر اللي فيه زي ما يقولوا العديد من ذكريات بوادينا. حبابكم بالملايين ماها مرحب سوق. اي. يا سلام. حبابا نسيت متأكد قفاه مطلوب. الله متأكد. حبابا بها عكرانة البحر بتروق بعد نحر الدعايل وضر على عشنوق. يا سلام. حبابكم بن طراح جبهة والضمير صافي، لا من نترك الدنيا العبوس وينقافي. أي. حبابا نسيت طابق العزتين مو حافي، تنسب لكبار كافنا وثباتنا الوافي. لا والله. زام سحب الضراع والصيف سماي متلاشن عقول الكيفنا هالساعة للصعايد شاش. اتكسن عليواتا سمح مرشاشن يابسات الشقوق السين نفج والشاش. يا سلام. والضليل ربط قايله سحابه رزمله راس القايد عزل للربايط زمله. أتى ريحة المرشاش ولملم شمله شاف على الظهور برق الضراح كاشمله. حرقوسك مع الله العقد وانفت سيلك نحر العالي ودين وست. رضيمك دبج الحميد قدر ما تعدت حنتوتك معمم روس لا من شت. مهاميك والعوالي تفرشن بخضارك قبيل مطر البطينة تكهنوه بكبارك. يا سلام. فيك مقلة ترزم والحور مبارك يتلفخ مثل سرب الأبات شيح بارك. يا سلام. دور السافل الفي ناس وراسه مبدة فجر بدري حسس نايم مصلى وشد. قال رجوني جاهزين ما في من يتعدى هدموا للربايط وفرت كل السد. شرب الشاهي والحنانيه بسوق فيه نايب فرش الفروة والصنط وصية شايب. أخذ يومين نجاض عاقر المدوي سحايب يوم التالت صد خبرا مفرح جايب. فوق تلملموا الشياب وعبوا قيامهم عدوا الأربحة وسووا الخميس قدامهم. رفعوا بوارق النيم رحيل وأعلامهم بخطم الوادي وليدهم سمر في كلام. يا سلام. بعد صلوا الصبح وتوقد النور عمتهم ما اتفنوا عطفة وحوايا وكور. يا سلام. هدموا المبني قبال اللبن ما يفور رفعوها العدل فوق ضارع العتمور. يا سلام. شلوا لما هد بالوضع ها سابل وجار. أيه. عمتوب المأمن تب كعام وهجار. كعام وهجار. البتولى شان ود اللعم والجار وزر السيبي والدبس مكتوف محجار. يا سلام. الجراس وخراس الرقاق طراطا فوق ظهر الحنانيب الخفاف ما تباطن. لقى نتيه قاعد بالهويد يتناطن عانيات الشروف الفيهن الصيد واطن. يا سلام. التلبل بكسر الهيش ويزين مو هامة فوقه ينود بررق والشلية العام. تعولوا هذه الليدين اللي الهشية ملام معانيهن عديل دغري ودعاش شام. يا سلام. راس القايد قدام والضعاين خلفه جاسرا ما نقض ربطه ورجع من حلفه. قال لها للهمر لم السعي وسوقه ما تتخلفه لا دور الخميس البكرة يمكن تلفه. يمكن. ايوه والله. السوول يشرب النعام فوق راسه دلاعته ولسانه مهدتن ضراسه. ودعو مقنع العطفه ويجض جراسه حامل اللربش الهاد للكتوف خراسه. يا سلام. ابو الضليل مهدبل والسحاب متخيط تضوي الفضة والهودة جراسته تعيط. بالربروس ناعم وهمبريب مزيط العتمور مزخرف والشدر مو مشيط. اليوم كله عايمات بالربيطة تلوبهن أهل مجدي وحمالة ومحترم مقلوب. الصخر اللي بعدلوب الحديد وقلوبهم ما بتلقى وصور الحريم في جيوبهم. والله السياف مشوبح ومكمر مدروعة فوق الدوم تبي دم الدلم مزروعة. مريوت تمها من الورود مقروعة ضارب هيف كدانها وطاقتها المضروعة. الجد اللي بيسوينه البنات شلول وبعضه ضبايا مجمل منظر العام للضريرة عباية. يا سلام. ضربوا مناصح العتمور ونزلوا توايا في سراع رببوا البيت السمح لا الغاية. يا سلام. اتخطروا الكرامة وغيم السما غيم، شدر الوادي شابك حنبق وقضيم. يا سلام. المهوى اللي بترمي مناحط ما بريم ولابس مقنع القش المشرخ زيم. في سراع الزكك قتل الدعول والعادي، انجمعوا الصغرن وسمعوا خاوي الوادي. الرعد اللي بيعطل قوة اللاسلكي منا الرادي، مس الليل وقرقر باندفاع في البادي. يا سلام. يديكم العافية. الله يديك سلام. العافية ولد إدريس يا أخي. حقيقة كده التصوير الضعينة والطبيعة والهناء. صورة حقيقية. يا سلام يا أخي. يا سلام. ود البرير. حبابك. الحكم كيف إنها؟ قال انقلب الزمن صعب اللي بيسهل جيبه، والشاب الصغير في عمره ناقر شيبه. أي بالحيلة. كتر المحل زاد البعيد فوق عيبه، واللي بتصدمه في السوق سرعة بهبش جيبه. انطمس العقل بقت النفوس وسخانة، سيد البيت يصيح والبيت تمشي عريانة. أي كرهت نفسي نوع اللي بينسطل في الحانة، والخايب اللي بخاوي فلان عشان فلانة. الله يكعب. دايما في الرجال خاوي بذكرته سمحة، ذاته كلمته في ساحة المجاورة سمحة. سمحة. أبعد من بشر أبعاله كتما سمحة، والنوع اللي بصاحبك عشان وليتك سمحة. الله يكعب. طب أفعل خير وسامح الغير وانفق عاطي، واوعك تبقى للفعل الحرام يتعاطي. هي مد السهل عشان يا اخوي عبد العاطي تلقى المولى بأضعاف عطاك عاطي. عاطي. إن سخن جدالكم اخوك منه تقفى، ما تقوم ليك في غلطا بيجيك بالهفه. فاني الدنيا سامح فيها ما تتجفى، واجب يقولوا بكره فين حليل وطف. الله يفعل. تعال اوصيك لا تخاوي الصعوبة براه، لا تخاوي الخسيس الديمة بيمشي براه. الراجل الكلس كل الخلوق خبراه، كلمته مولانا إن صادت كسر جابراه. عرضك صونه بجار القريبة توصى نظرك كفه، ما تكشف عروض بالبصة. دراسة الكيمياء في كشف العلاج مختصة، والدين شرعه بكل الفضائل نص. نفسك صونه ما تتبع هواك تمشيه، صديقك سره أوعاك لبشر تفشيه. الله يفعل. إن جافاك بشر أو فيك صر وشيه، ما تعاديه بيرد السلام وفشيه. ما تجالس إناسا هم سبب أزغامك، ومثل الضعفاء إيد الرحمة قبل طعامك. أيه. الزول اللي بدور سمحك يزيد إزعامك، في مجلس صغير دايما بعلي مقامك. الله يبعلي. ما تخاوي الجهال تقعد تباري الفارغة، ما تسك الرزق إليك غوبة خارغة. قالوا الظلام بتزيح وشمسا شارغة، إلا الآخرة ما بتدور صفايحا فارغة. أيوة والله. أبقى حكيم وحلحل في العقد بمهلك، وخذ الراي وودي الشورى واسمع كهلك. قدر ما تطغى في الدنيا وتكتر جهلك، تفارق العزة كان فارقت ديرة أهلك. كون أجواد ووكري مطرقة محنقوقة، واوعد تكلو حيلك في يمين ممحوقة. قدر ما تزعب الرجالة تعمر سوقها، غير أهلك يمين العزة ما بتضوق. والله غير أهلك يمين العزة ما بتضوق. ما بطيب جرح قبالة نجد وكيو. أيه. وما بنور نجم كان القمر نار ضيه. أيه. ما يغرك جمال مظهر مجمل زيه، كثير الشاف سراب دفق مواعي الريو. أيوة. نظر غض طوعا واستر العريانة والمدسوسة، ما تحاول تكشف بيانه. أيوة. ما تتبع فعاين نفسك الغبيانة، فاني الدنيا ما بدم لك سميح بنيانة. اختار الرفيق ابيض منظف قلبه، ان دعت الايام دم عرقه ليك يحلبه. الزول لا يلقى معروف بيدرب كلبه، والعادل الفصل جبر الكسر ما بغلبه. والله ما بغلبه. ومهما تكون كريم زول حارة طيرة شلوة، الضيف شان يجيك محتاج توفر خلوة. ما تعكر مزاج زول انفرد في خلوة، الكيف روقه والبن للي بيشرب قلوة. ايوه والله. طبعا خليه يصبح للخلايق جاذب، ولا تغتر على الاخوان بتصبح عازب. ألم ترى يا ابن آدم كنت شخصا كاذب، خلقك ربي من صلصال وطين اللازب. ألم ترى يا ابن آدم كنت شخصا كاذب، خلقك ربي من صلصال وطين اللازب. يا سلام. الله يديك العافية يا أخوي. الله يحييك. صاحبك عزله بتمعين ونق ونقاوة، وما كل المهندم في الرجال بتخاوى. أحذر من ترافق الدرب كله شقاوة، وجرح الأقربين بهين ما بتداوى. والله ما بتداوى. الله يديك العافية. ودي إدريس ونقلبل إن ودي إدريس له طعم خاص. أمس خط نجم العنقريب في الناصية. أي والله. تترازم مثل موكب قطارات آسيا، مترودم سنافة والضلع متواسية، مفتاح الفتن هي ومضفاير انكاس. أي والله. يجط حشاه وزي بزر الفصل في تاني عاملات رجب بندقسيته والحجان. الاثنين. ايه. بعد أكلت خريفة والجزء السفلاني جات تترزم الخرشم سنابا باني. باني. يا سلام. ولدا بيجيب بكر الوسيق في صدره بالصيب بيجمع العقبة وعلوها بحدره. حلو والله. كان المال كواكب هم كوارث بدره دايما سيته محسوبات حسابات غدره. ايه سلام. دبابي كان بيمد اللي مصر ما ياكن 7000 كيلو ما بتفرق معاه مشاكل. خبير كان غزة في نجم الجد المتراكن ادى الصوت جماعته وقال حزم جاك. توطيتن العقبة وقبضتن صيا مسكتن صحرة فيها العظم بتبين. سيدكن خابر بابه وزبونه معين خبير كل المسافات مالي صدره صبيا. يا اي سلام. والله. الشهر اللي بيحاسبوه بالموظف واللجير والراعي. كملتيه بصحرة مصر مداعي. غناية عليك يا مشبحا طويل ودفاعي جايبه براك غير واسطة وسيط ومساعي. يا سلام. يا سلام. المال كله خلفك يا محنين وراكي حد ما يسوي تصنيف ثروة تضلي براكي. سبحان وجهه جل وقادر الأنشاكي الشرق والغروب يا مقج منك شاكي. يا سلام. صقارك تبع سرج العقيد والطافر برضو مرابع المهجاري وين ما سافر. غير قصع وكوكلة شر كابت عافر لويبك دك مهيوب الجزء اللي تقافر. يا سلام. البل فوقنا الكرنم كماج والعزة والما ضاق سعاهن أصله ما ضاق لزة. ما ضاق والله. فوق الفاغجر الربدة وعوام تلويزة قدام من عقر فارس الطبول ومرزة. رتجوها الخريف لا من النهار هي تقق. يهبروهم كفوفا في الميع بالشقق. يقلل منها الضيب والصقر متحقق جدنولها الغارب ومن طاف الشديد ومبقق. يا سلام. الكبروس وسعان الحليب والعمرة. تبع جاكم ومسيدا من مواقع الحمرة. العازل المردخ والمفرد زمرة راش من عرف لا عند القوايم خمرة. يا سلام. اللي نجيب حوتك من بعيد ويهادد بينايب المكتل صوع ما يغادد. الفر بدي كاكن والوحش مترادد هجمنه الهجين اللي الفحل مكادد. يا سلام. يمنن. هجين اللي الفحل مكادد. يا سلام. ود البرير ود إدريس ده بقينا نقبله على البل عليه غنى الطبيعة. وزول بقى شيخ عرب عليه غنى الحكم والأخوانيات. ده كلام ما بيتغلط فوق. شفته. لكن زي ود البرير ود الطيب ديل مما يقعد يغني ضروري جدا يقوم يقول روسنا من كتر هم المتبر شابت تلفت ذاكرتها وباقي لي شمسها غابت. غابت والله. من كتر الجروح اللي من زمان ما طابت تقول ما كل حق مسكين ودعوة تصابت. لو حسبت جروح انا موديك غزل مجرح كله. نبدا لك نص ولا مرابع؟ ابدا نص وقول المرابع. قال لو داير عني اطمنك انا هسي في عز البسيط يال فيه قلبي مكمنك. لو دايره تعرف كيف بكون بعدك سعيد فوق الوسط. لو قلت مشتاق السمع لصوتي واحتجتي النصت انا ليك بنظم دور قصيد تستمعي من ضمن الوسط. شفت السعد رغم الخلوق انا فيهم يتوسط وسط ما عشت لحظه وراك حزين شان قلبي بالقصة من وسط. لو دايره من سعدي وهناي بديك جمله وما قصد انا كنت من دون البنات اخترتك اول ما وسط لحبي انت مخمنك رغم الحسد رغم السخط بيقفله قلبي مأمنك شان الغرام فيه القصد جواي زرعتك كالبذور وامطاري ليك بسطت بسط هطلت دموع ري الغرام حد الارض ما تنبسط والمسرة ليها مزمنك شان احسدك بيك وانبسط. لكنه يا اخ حصل العكس، لكنه يا اخ حصل العكس. غيم حبك الماطر رحل والجاد عقب سبعا عجاف ونداك مع الغير ارتحل ويتحول المخضر جفاف. زرعي الخصيف اصبح محل فارقت نوار الخدود والمايق الفطر اكتحل. عانيت معاناة الاسير الامل في السرحة محل وقلبي يتقفل وراك شخصية الحزن انتحل. وبقيت بشوفك كل يوم في كل حتة وكل محل. مشاعري يوم ساقتني ليك أنا، مشاعري يوم ساقتني ليك العزة بقيت لي وحل. شنو يعني لو بيتكم قريب دام قلبك أبعد من زحل. وأنا ليش أتمنى الوصال أو أبقى سيد بيتك فحل. دام إنه في قانون هواك قتل الحبايب مستحل. بصبر على فراقك سنين غير الصبر ما عندي حل. لو شددت عقد العذاب ما شدت إلا عشان تحل. وداير العسل اللذيذ لا بد مني برا النحل والدنيا ما يكفد عليك. والمنك افضل هن كتار شان حوا ما امك براك. والد الحسان جايب الخيار يا خاينه يا الناكر العهود. انا عافي ليك لو حقي تار، شان قلبي من داخلك مرق من داخله ايضا ماضي صار، يا القطعة بيناتنا الوصال غير داري اسكن تاني دار واحتور في حبي وهواي، انا فيك ما احسنت الخيار واعتبري ما تعرفت بك لا يوم لحظتك في ديار، انسي اللي حصل وانسي اللي صار، انا غايتي في غنى عن هواك، لو يبقى لي شامل الدمار، لو يبقى لي امني وامان، او حتى يصبح لي حدار، والله بعزة نفس انا فيك ما بحاول المدار، ما في زول باب السعد، ما في زول باب السعد، ما بابا يوم اللي قاله صار، ويمينه قايد الملكة ديك بزين عديل عريسنا صار، زافنه قدام الخلوق متجرتق الناس دق طار، وضريرته تعجب كل شاب، ضريرته تعجب كل شاب شان دينه تم وحاله صار، والوالدة بيطبخ في العطور، الوالدة بيطبخ في العطور فرحانة يصبح ليها جار، ما ده القبيلة اللي كان مناي سندك يمينك وما يسار، ما دام طلعتي ولا اذن وانا ليا ما كان احتبار، انا يا اخي راجل ما رضي، انا ليا كلمة ولي قرار، الداير وبس طلب الاذن، لا شيء صعب لا قول حار، وانا ليكي ما برفض طلب، انا ليكي ما برفض طلب، يا يكون حرام يا يكون دمار، يا عيب عديل في المجتمع، شان طبيعي زولا قلبه حار، ما برضى ليك بالشين عديل، بحويكي بالعف والوغار، لكن نقول قسمه ونصيب، لو حبي في يوم جا كتار تبقى الشمس جات من غروب، وصراطنا اصبح حلم مسار، والخلق ينبسك الفراش، والكل يظن نال الخسار، ما بين مخاوف وانهلاع والانتظار الطال حار، ما حين يبتدئ العذاب لا أم بتنفع ولا جار، كالعهن يصبحن الجبال وعرقنا ينزل فينا مار، وتتطوطو الفوق لبعض والآخرة تصبح لي دار، يا ناس يا ليك أنا ما بعود ما بترك عدن وادخل لي نار، يا ناس يا ما تخطي العشم بإنه ينعكس المسار، واجيك نقول نحي اللي كان، يا ناس يا حلفي ما هزار، والله بالله العظيم كامل الوعي وهذا الغرار، لو قالوا فاز بالجنة إبليس والكفر تركوا الفرار، أنا ليك ما برجع وجيك شان بيها عزة نفسي قار، أنا ليك ما برجع وجيك شان بيها عزة نفسي قار، زمان أنا كنت بيقول ذكرتك بتفلح، وهسع شايفة سكريتنا طعمه تملح، صراحة شتت الباب الزبيطك بلح، البيناتنا خربت وتاني ما بتتصلح. تاب أنا يا فليوة الحضر الحشاكي مضمر، يا ما بشقى لسعدك كتير وتشمر، ريدنا كان مشي الصح بشوفه اتدمر، تهدم وسقفه ينهار تاني ما بيتعمر، يوم ما عشت بعدك ليلة في ظلمات، منور كوني قمر نجوم شموع سمات، إلا ناس يريدنا البكسف الشمات، ينهار ساسو والأسطى اللي بيصلوا حمات، انت مشيتي ما استأذنتي، كونك حية ما من حق أدي الإذن، وحقيت حية ما بحرقني بعدكم منه ما قلت حية، الفات مات والمات تاني ما بيتحيى. الله يفعل. مقامك كان مقام قلبي ومقاسه مقاسي ما كان ذاته، نفتكر انه يوم بتقاسي، أنا احنا البيننا يا عجوة نخل تنقاس وزجاجة تكسرت ورجاعة معروف قاسي، أرضك ضاقت المحيل وداوية رعودي، ما عاينت كونك لي إنه دعودي، ما بتبكى راجل ولا خلفت عهودي، فيها القسوة قبال تبقى راكب عودي. كفارة والله. الحمد لله على السلامة. تسلم. والله هو ادريس الزول ده هسه لما ساعته اللي بيقول في النص انا قلت ريته كان لابس نظارات وقلت يمكن يبكي. لا والله انا عجبني اعتزازه بنفسه وكبريائه، كل حاجة في الشدة بتحتاج ترى هسه شوف بتحتاج عزة. هاي العزة وقوة الشخصية. بعد الكلام ده وبعد انه انا ما برجع وانا ما بسوي وانا ما هنا، هسه حاجة صغيرة كده وب تجيبك راية. ما الله اعلم. يا اخي الله يديك العافية والصحة والسلامة. في الغزل ده مع العزم القوي. يا سلام. ودي ادريس بما انه ود البريره كان ماسك لنا درب الغزل ونحن ما بنقول له ود ادريس يا اخي سمعنا غزل، لانه لا نختم بالغزل، يكتفي الغزل خلينا ليه، الغزل خلينا ليه ود البريره. اخر واحد قال القسوة قبال تبقى راكب عودي. قال قبال القساوه عود راكب في الله يديك العافية. ها ود ادريس نسمع. مجمعنا الكبير بهيبته وغاماته، البيت اللي بضم البعدنا والفاته، توحيد صفنا وجمع الخلاف وشتاته، هما يقوم العاقل براني علاته. يا سلام. كوننا نجتمع ما دايري درجة وخيل، أي بالحيل، لكن نتفق أمرا مهم بالحيل. سامح بالحيل. الهيبة اليبيس لابد من السيل، والعارف النجم ما بهمه سفر الليل. والله ما بهمه. من زمن طويل الناس عجمي ولدت، والراقد له فوق راي حقه تاني يفت. الله يحقه أيوة. يعني يفت. بعد ما تبيض النية وتصمم ويت عقب الغابة غير تعب الثمار بتحت. الله يا سلام فعلا. يا أخي. انتوا تمثلوا طرافا كتار وسيادة، مم. لكن العمل بيحتاج صواب وعبادة. والله بيحتاج. كثير شاهد نغاش وحضر مجالس غادة، بقت عندي الشعارات والخطب محتادة. دي زمنا فريد، دي جمعا فريد من نوعه ما بيتكرر، والناس فيه حقه تنفذ اللي بيتغرر. بالحيل والله. زمن الراس كاشف وصدره ما هو مزرر، فيما توحد الصف الجميع بيتضرر. ايوه والله. حقايق مرة لكن اجبرتني اقولها. شايف الدنيا خارطة الدير وداق طبولها. سامع. أسرار العناد ما وجدنا حلولها، أخشى نواجه أياما حفايا رجولها. يا سلام. الناس إن بقيت ما اتسع ماعونهم، بيجي دور الجماعة الحلهم بيسنونهم. الله بيجي. أهل الحلبة مرات وقت تجيبوا جنونهم، تشجيع المشاهدين بيبقى عيل بعيون. أيوة والله. الرايم بقيت اتوحدت صناعه. بغطي مساحة البلد الخيالي وساعه. يا سلام. الداخل النوايا والبزين بيطمعه، بيستثمر خلاف خصمه وشتات أوضاعه. يا سلام. شفنا نزاع عقارب، شفنا نزاع عقارب وشفنا ركبة راس. أي. شفنا خيول تقلب وهي لمانة ناس. أي. البرمة الكتارة سياتا ما بتنعاس، واتعب الشدر وقتين تلين في الفاس. يا سلام. الله يفعل. من خايف عليكم من خسيم وقتال. بس خايف الخلافات تارس الأجيال. أي. التصنيف بفرتكنا بقينا جبال، مضاع الأمة حساس مو زي مضاع المال. أيوة. الله يفعل. أيوة. عارفكم قوايا انقحتم حلقوم. والله السيف روي وقعد المحجة لعوم. بغدر التلاحم في الليام الشوم، دايرين اتفاق قبل الضعينة تقوم. الله أيوة. دايرين. رباط الرماح قال الوحيد بطيع. والمسروحة مهما تبعدها بتضيع. ما بتضيع والله. الشين في المثل ما بسمحوا التلميع، بتنهاب كتلة الناس اللي بيقوموا جميع. يا سلام. أنا رايم بقيت سيد شورى والله نصيحي. نقوم بمسطرة وخرطة ونوايا صريح. الله ينبو. نقدم صاحب العقل المساحته فسيحة، الركب اللي بتلب سيته ما هم مريح. الركب اللي بتلب سيته ما هم مريح. ما هم مريح والله. بيجيك المنفرد براي والمغبون. أي. وبتلقى البناطح لا سدا ولا قرون. أي. البيع في التعامل سنة العربون، شتات الصف على اللابس والعقل ما بهون. أيوة والله. الله يديك العافية ود إدريس ود البرير. حبابك. رباعيتين ثلاثة كذي في الأخوانيات والحكم، ونحن على مشارف انتهاء الحلقة. بيقول بنواجب اللي بيجينا وعزنا بنهدمه، والبعنانا اللي مقضات غرد بنخدمه. أي. البحر أصل واسع وقالوا بيصعب ردمه، واللي بنقصده بيشين ناس وعيلين عدو. أي والله. قال عز للخوة ننطق كلمة حين بلاغة، كرأس الطلقة يكسر جوع عند إطلاقه. عندنا يا الأساورك في الخزاين إغلاقة، علاقة الخوة ما افتعلاها أي علاقة. بالحيل. تقال في الحرة خفاف للواجبة نقضي الحوجة، نركز يوم تعيش ساحتنا ما فيش سوجة. عندنا يا الخلق في ضرعة معروف عوجة، علاقة الخوة لا مال لا شغل لا زوجة. يا سلام. قل للخوت في النسوان جميع مطواطنا رجال ما نسوى رفقتنا وعقولهم فاطمة. في الحارة مداب عن تعوي بالحير راطنا، فت راجل بيساوي مليشة من ناس فاطمة. يا سلام. نحن رفيقنا توب العزة كتمة لابسه، ما من خاوشان قرش وسماحة ملابسه. عندنا يا السليس لك ما في راجل لابسه، تاج الخوة والتاج بعلى راس اللابسه، تاج الخوة والتاج بعلى راس اللابسه. فوق وصف النمور كمل قصيدي وحبري. واخوان نحن لمن الفاس توازن الليبري. ايوه والله. ما شرط ان نكون دهابه وسياط خبري، جبنا اخوان وتلاب تنبراهم تبري. يا سلام. مشاهد امراء الباديه داخل وخارج الوطن الحبيب، في حضرة الاستاذ الشاعر عبد الله ود ادريس والاخ العزيز وغالي عبد الغني ود البرير. كانت حلقه جميله، نامل ونتمنى ان تنال رضاكم، ودمتم بخير حتى نلتقي في حلقه اخرى. في امان الله.